اني عندي كروه مدري. تعريت. جيتك جيتك. السلام عليكم. سلام، هلا عمي، هلا مرحبا، تفضل طب. لا رحم الله والديك، انا مال اطوب ما اقدر اطب لان عندي كروه مستعجل وعندي موضوع اريد افاتحك به. قول عمي. اي احنا ذاك مو خطبنا. اي مو خطبنا احنا. اي خطبت بنتي الك. انا هسه اريد ارفض. ها عمي ليش ترفض؟ جا انت جبت ابوك وعمامك وقرأت الفاتحة، ابويا جا هي لعيب، قرأت الفاتحة لو ما قرأت الفاتحة؟ عمي تريد الصديق؟ انا ما قرأت سورة الفاتحة. انا قرأت سورة الكوثر. ها. وبعد شغله ثانية والاهم، بنتك ما توالمني، لازم واحد يفهم الثاني، وانا اشوفه من هذا النوع، تعرف لو لا؟ إيه؟ اني ما اريدها. ها شو تدور؟ انا ادور وحده موظفة اريحية، بنتك ربة بيت كلش كافي عليها. ما توالمك. اي انت وين عمي صديق وهي وين؟ على كيفك ويانا يا ديسن، على كيفك ويانا يا اينشتاين، ما توالمك. تريد لك موظفة، تريد لك خريجة، على اساس هسه انت شهادتك بطول اللحاف، ولكم ما تستحون، انت لبالك هي لعيب، زين هاي سمعه عائلة ابويه، ولك سمعه بنيه، سمعتنا تعرف شنو سمعتنا؟ هو لعيب ضحيك. تعيني مجال، ترى انا ما جاي لا اخليك تعصب علي ولا تثير اعصابك، اني اريد اخذ وحده كنت والدني موظفة حلوة مرتبه. ها وهاي وين تلقاها؟ تلقاها بالفيس موجودة. ها بالفيس؟ فيصل. ولكم يعني بنت الفيس احسن من بنتي؟ نطيح الله حظك، بس يا عمي انت الظاهر جلدك يحكك. والله جلدك يحكك وانا طيب مجال بس طيب يعني بس على فهمك ليش عصبي ليش؟ ليش؟ طيب مجال بس طيب مجال على فهمك. انت؟ خالد ايش انت؟ طيب مجال. مصطفى تعال.